الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. مرحبا بكم أعزائي تلاميذ أولى بكالوريا آداب وعلوم إنسانية، الخيال الفرنسي والخيال العربي. في هذا الفيديو إن شاء الله الجديد اللي غنقدم لكم من خلاله ملخص حول درس لا نوسيون دو لوجيك، مبادئ في المنطق. إذا في الفيديوهات السابقة رأينا الفصل عبارتين اللي هو ديجونكسيون دو بروبوزيسيون. إذا في هذا الفيديو إن شاء الله نحاولوا باش نواصلوا الدرس ديالنا حول لي زوبيراسيون لوجيك. إذا إن شاء الله في هذا الفيديو غنشوفوا لابليكاسيون دو بروبوزيسيون. فوالا دونك غنحاول باش نعطيكم واحد الملخص لهاد لابليكاسيون دو بروبوزيسيون. فوالا دونك إذا إلا عندكم مثلا جوج دي بروبوزيسيون، مثلا بي وحده مثلا نسميوها اون بروبوزيسيون بي، وعندنا مثلا واحد بروبوزيسيون أخرى نسميوها مثلا كي، داكوغ. دونك l'implication, tout simplement l'implication de P et Q est une proposition, d'accord. عطينا واحدة proposition, une proposition اللي كنرمزو ليها بهاد الرمز هذا، نوطي باغ سامبلومون. اش كنديرو هنا؟ كناخدو لا بروبوزيسيون بي الاولى مثلا، داكوغ، و كنديرو هنا دوبل فليش و كنديرو هنا كي، داكوغ. دونك هنا غادي نشوفو لا فالور دو فيريتي ديال هاد بي امبليك، نشوفو وقتاش غتكون مثلا هاد الاستلزام ديال هاد العبارتين صحيح ومتى يكون خاطئ. دونك هنا غادي نحاول باش نعطيكم واحد طابل دو فيريتي اللي غيلخص لكم يعني لا سيتياسيون ديال هاد لا فالور دو فيريتي ديال لامبليكاسيون. فوالا مثلا نشوفو مثلا بي، عندكم مثلا بي هنا، وهنا نحطو كي، وهنا نحطو مثلا لامبليكاسيون ديال بي مع كي، داكوغ. فوالا بون دونك هنايا كما كتعرفوا وشرحت في الفيديوهات السابقة عندكم مثلا 4 ديال الحالات. إذا تقدر مثلا في حالة ما إلا كانت هذه فغي مثلا وهذه فغي، داكوغ. في حالة ما إلا كانت هذه مثلا فوس وهذه فغي، في حالة ما مثلا كانت هذه فغي وهذه فوس مثلا، في حالة ما إلا كانوا بجوجهم فوس، داكوغ. فوالا دونك لامبليكاسيون القاعدة ديالو باش نحاول نشرحوها. فوالا دونك بي implique toujours est vrai ou bien est fausse، يكون خاطئ est fausse lorsque P est vrai et Q est, lorsque P est vrai et Q est fausse. هذه هي القاعدة اللي خصكم تضبطوا، يعني لامبليكاسيون تيكون خاطئ في حالة وحدة ملي كتكون هاد لا بروبوزيسيون الأولى صحيحة أو لا بروبوزيسيون الثانية خاطئة. فوالا إذا هنا ان غيعطينا ان، داكوغ. هنا إلا كانت هادي لاحظوا معايا هنا خاطئة وهادي صحيحة، دونك الخطأ يستلزم الصحيح، دونك غتكون هنا صحيحة. هنا هادي هي الخانة الوحيدة، هادي هي لا ليني الوحيدة اللي غتكون فيها لابليكاسيون فوس، لأن هادي صحيحة، داكوغ، وهادي خاطئة. دونك هنا فوس وهنا فوس غتعطيكم فوالا فغي، داكوغ. دونك غنعطيكم اون استيس يعني واحد الطريقة اللي غتمكنكم باش تضبطوا هاد طابل دو فيريتي اللي كتسمى طابل دو فيريتي، داكوغ. دونك الصواب يؤدي إلى الصواب، نعم، داكوغ. إذا الخطأ قد يؤدي بنا إلى الصواب، نعم. إذا الصواب قد يؤدي بنا الخطأ، لا. إذا صفر. الخطأ قد يؤدي بنا الخطأ،
نعم. إذا واحد. داكوغ. دونك هنا غنحاول باش نعطيكم لي زيكزومبل. غنبدا باش نعطيكم أمثلة باش تمكنوا باش تفيكسيو لي زيدي ديالكم باش تضبطوا المفاهيم. دونك إكزومبل مثلا زيكزومبل. فوالا. دونك أول مثال هو هذا مثلا. غناخد مثلا لا بروبوزيسيون. نعطيكم دي بروبوزيسيون ياك ونشوفوا واش صحيحة ولا خطأ. Est-ce qu'il est vrai ou faux? La proposition, par exemple, de appartient à N implique, par exemple, la racine carrée de 3 appartient à N. La proposition qui va changer de compte. Et, je vais vous dire que la proposition est vraie. D'accord? هادي دو appartient à N يعني اثنان عدد صحيح طبيعي. هادي كيفاش دايرة؟ فوس. هنا غاسين كاري دو 3. دونك نجي ضربهم بعد 3 ما كتنتميش ل N. ليست هي طبيعية. إذا قلنا بأن طبقا لهذا الجدول لاحظوا معايا. إذا الاستلزام امبليكاسيون تيكون خاطئ في حالة واحدة ملي كتكون هادي صحيحة مثلا الأولى. داكوغ؟ مزيان. وهادي خاطئة. وهي الحالة اللي عندنا هنا. دونك لا بروبوزيسيون هاد لا بروبوزيسيون هادي اللي كتبت هنا دابا هي فوس. داكوغ؟ car de appartient à N est vrai et racine carrée de 3 appartient à N est fausse. Voilà. Donc, غندوز دابا باش نعطي ان اوتر اكزومبل. نعطي مثال تاني. فوالا. دونك نمسح هاد الاكزومبل هذا ونحاول نعطي مثال تاني. مزيان. دونك اكزومبل deuxièmement. Donc, la proposition un demi واحد على اثنان appartient à N implique moins 3 inférieur par exemple à moins 5. Voilà. Donc la proposition كيفاش غادي تكون؟ لاحظوا معايا. دونك هادي كيفاش دايره هاد لا بروبوزيسيون ان دومي appartient à N دونك فوس. هاد واحد على اثنان ليس بطبيعي. هادي كيفاش دايره حتى هي لاحظوا معايا moins 3 تنفير moins 5 فوس. لأن ناقص 3 أكبر من ناقص 5 لأن العددين عندما يحملان إشارة سالبة دائما يرتبان في عكس ترتيب قيمتيهما المطلقة. إذا لاحظوا معايا ناقص 3 دونك خاصها تكون كبر من ناقص 5. إذا اف لاحظوا معايا. إذا غادي تكون لا بروبوزيسيون ديالنا كيفاش غتكون صحيحة. est une donc est vrai car un demi appartient à N est fausse et moins 3 est inférieur, est strictement inférieur à moins 5 est aussi F. D'accord? C'est bien. Donc là, on va باش نعطيكم عاوتاني un autre exemple. Voilà. نمسح l'exemple هذا. Exemple 3. La proposition par exemple racine carrée de 5 est inférieure, strictement inférieure à racine carrée de 7 implique racine carrée de 5 moins 1 est inférieur, strictement inférieur à racine carrée de 7 moins 1.
D'accord. Voilà. Donc, la proposition est vraie. D'accord. مادام أن 5 أصغر من 7 إذا نجي نربع 5 تكون صار قطعة من نجي نربع 7. هذيك باش غتكون عاوتاني هذه حتى هي تكون فغي، حيت كتلاحظوا بأن نجي نربع 5 هنا نقصنا نفس العدد، إذا ناقص 1 هنا ناقصتي هنا 1 غتبقى متفاوتة يعني صحيحة. إذا وبالتالي إذا في اش غيعطينا 1 كيعطي 1 غيعطينا 1. Donc est vrai, car racine carrée de 5 est vrai et racine carrée de 5 moins 1 strictement inférieur à racine carrée de 7 moins 1 est aussi vrai. Voilà.